عاود يحيى ولا. كبر شوية ديال الجفاف، surtout محامي ديال وتاكونيت، هذوك راه مشاو محامي. لافال. نخل معموم يمشي، ما تخافش، غادي يرجع. لا لا. غادي يرجع. كويس كويس. ما كاينش كوي، غادي تشعل فيه العافية وكيبقى مزيان. هاو العكس. Exact، تيطلع من داكشي. خافش، ربي كبير ويجيب الشتاء، والحمد لله من قلة الماء كنتغلبوا على المشاكل بشوية بشويه. دابا هاد الايامات الاخرى اللي سمعتي، كاين هادشي ديال الميزانية الاضافية اللي تزاد واحد 10 المليار ديال الدرهم. 10 المليار ديال الدرهم فيها 4 المليار ديال الدرهم غتمشي للصندوق الوطني للكهرباء والماء، يعني غادي يوجدوه باش يعطيوه. 4 المليار ديالي وديالك غادي تمشي للصندوق، غادي توجد باش تمشي. واخا فاش مشينا القانون، على الاقل في المواد الاولى ديالو، لان دائما المواد المهمة كتلقاها هي الاولى، الشيء الاخر تيبقى des détails. في المادة الثانية كيهضروا على انشاء 12 شركة جهويه، يعني كل جهة غتكون فيها شركة غادي تكون.